مين عم بيزبط لك شعراتك حبيبتي؟ مدحت الله يسلم ايديه. ما فهمت كيف عم يزبط لك شعراتك يعني؟ بالطاسة تبع السشوار، مو حلوين؟ ليكي جولييت، والله لو بصيب بالعين لشقيتك بالنص من كتر ما بحسدك على المعاملة الحلوة اللي بيعاملك إياها مدحت. لك تخيلي أنا بالخيال ما فيني أتخيل جوزي عم يمشط لي شعري. يا قلبي عليك يا ريماس، بتعرفي إنه أنا ما بروح على الكوافيرة أبداً، مدحت بيصبغ لي شعراتي. كمان. مرحبا يا جماعة. شو وين الأصلي؟ مو كان معك عند بيت ستة؟ ايه شردت عنه شوي قام اختفى. عود عمي هلا بيجي. نوراس؟ ايه. طلع طلع كيف عمك مدحت ممشط شعراتها لجولييت، والله لو رايحة عند كوافير ما بتشتغل كل هالشغل هاد. أمي شو رأيك تقنع أبوك يصير يسشور لي شعري؟ والله هالبوكودين رح ينتف لي شعري تنتيف. طن سندريلا لو سمحت شوي. عمو، مرت عمو، في مجال هي الرومانسيات ما بقى تمارسوها قدام أمي؟ لأنه أنا وأخي ما بدنا نتشرد على بكير، والله ما مليتوا من بعض. ليك عمي، أنا ما كفيت تعليمي لحتى أعطي نصايح بالعلم، ولا جمعت مصاري لحتى أنصح الناس كيف يجمعوا. الشغلة الوحيدة اللي نجحت فيها بحياتي هي علاقتي بهالمرة الحلوة. مشان هيك بدي أعطيك نصيحة تحطها حلقة بإذنك. عمي قبل ما تتزوج دور طلع، بتلاقي 1000 واحد معه مصاري ومو مبسوط بحياته، وبتلاقي 1000 واحد مستلم منصب كمان مو مبسوط.